كنتي بتغني كمان امبارح، غنيتي ليلى مراد صح. وغنيتي لعبد الحليم. يعني انت بتحبي ايه لليلى مراد وبتحبي ايه لحليم؟ انا بحب، لانه بحب الموسيقى المصريه، يعني الزمن الجميل، بحب اسمهان، بحب هيدا نوع الموسيقى بحبه كثير. فبحسه كلاسيكي، بس بحسه بضل يعني مش رح اقول بيشبهنا لانه اكيد غير زمن، بس بحب ستايله، بحب هالموسيقى. فدايما طب نغني حاجه يلا سوا؟ انا من وقت ما وصلت انت بدك اهواك انا بدي اهواك. فغني لك اهواك. يلا يلا وانا اساعدك. اهواك واتمنى لو انساك وانسى روحي وياك، وان ضاعت يبقى فداك لو تنساني وانساك، وتريني بنسى جفاك واشتاق لعذابي معاك، والقد معي فكراك ارجع تاني في لقاك، الدنيا تكيني معاك ورضاها يبقى رضاك، وساعتها يهون في هواك في هواك طول حرماني. الله الله. Mon histoire, mon histoire, c'est l'histoire d'un amour. Ma complainte, c'est la plainte de deux cœurs. Un roman comme tant d'autres qui pourrait être le vôtre, genre d'ici ou bien d'ailleurs. C'est la flamme qui enflamme sans brûler. C'est le rêve que l'on rêve sans dormir. Un roman comme tant d'autres qui pourrait être le vôtre vers le jour qui va venir. الله. ايوه احنا سمعناكي امبارح فيها في الحفله صح. وكانت حلوه جدا. وداليدا كانت حلوه قوي. داليدا من الاصوات الجميله. وغنت برضو حاجات عربي. داليدا من اصل مصري اصلا اكيد يعني. ما هي مصري. فغنت برضو حاجات حلوه قوي يعني.